try this yourself. It's extremely dangerous. Salut mes élèves, je m'appelle تكونوا بخير وعلى خير. Dans cette vidéo, on va voir une nouvelle partie بالنسبة à la partie تبع la variable aléatoire اللي هما تيتسماو les paramètres de variable aléatoire. عندنا تقريبا عندنا لي 3 بارامتر، هذا ما تسماش بارامتر ولكن هما تابعين كاملين تابعين لا فاريابل الياتوار، يعني الاهميه تاعهم تتبنى انطلاقا من لا فاريابل الياتوار. غنشوفهم كاملين واخا تشبه لك هو 4 ولكن هما لا باز ديالهم هو لا فاريابل الياتوار. الوغ اول حاجه نشوفوها لا لوا دو بروبابيليتي، la loi de grand X, l'espérance mathématique c'est ترمزوا لي ديال grand X يعني ديال variable aléatoire، la variance يعني la variance ديال la variable aléatoire، ولا l'écart type. l'écart type تنديروا لها الرمز بحال الصفاره، صحيح بحال الصفاره ديال شي حاكم ديال الكره ديال المهم بحال الصفاره، هي دايره بحال الصفاره دايره واحد الدويوير بحال هكا ديال variable aléatoire. فنبداو باللوا ديال probabilité. كنا قلنا في la variable aléatoire كنا تنبريزونتيو على هذا الشكل، تنقولوا ان الفاريبل عنده واحد دي فالور، صحيح، ودي فالور ابارتين ا صحيح، مثلا نقولوا x1 x2 x3 اكسيتيرا حتى تالي يساوي. ومن بعد كنا نحسبوا لا بروبابيليتي ديال كل فالور، كنا نحسبوا لا بروبابيليتي ديال x1 كنا مثلا باغ اكزومبل تلقاوها هي بي 1 هي البروبابيليتي 1 غادي عاوتاني بنفس الفكره كما شفنا في لا فيديو اللي فات. الوغ من هذه تنبريزونتي لوا دو بروبابيليتي. عقلوا لا لوا دو بروبابيليتي هو اش سين طابل، لوا دو بروبابيليتي سين اش سين طابل، عقل لوا دو بروبابيليتي طابل، لوا دو بروبابيليتي طابل، لوا دو بروبابيليتي شنو طابل. الوغ فهاد الطابلو شنو نحطو هنا؟ كنحطو لي اكس اي توجور، وهنا دائما تنحطو هذا بي ديال كون اكس تساوي اكس اي. هذا كنحط لي فالور اللي عندك، مثلا عندي انا الفالور 1 2 3 نحط هنا 1 2 3، مثلا عندي 0 1 2 نحط 0 1 2، مثلا عندك موان 1 0 1 2 موان 0 0 1 2 اكسيتيرا. هو هنا كنحط لا بروبابيليتي تاع كل فالور عندي كما علمت لكم قبل. الوغ انا كما قلت لكم هذاك الكونترول اللي كنت عطيتكم قبل، انا باش نعرف ان هادشي كامل عندي صحيح خاصني مني ندير لا سوم ديال لي بروبابيليتي شحال خاصو يعطيني 1. الا ما عطاكش عارف ان شي بلاصه عندك غلط، يا اما عندك مشكل في لي فالور عندك فيهم غلط، او لا عندك مشكل في لا بروبابيليتي عندك غلط، صحيح. وبغيت تشوفوا على هذا الشكل، تشوفوا على هذا الشكل في القسم، يعني الا شفتوا هذا الرمز ما تخلعوش منه. هذا الشيء يعني لا سوم، هذا الرمز يعني لا سوم. ان شاء الله تولوا تخدموا به بزاف من بعد الباكالوريا ملي تولوا سوبيريور، يولوا اولا الناس يتبعوا معنا راه حتى لي سوبيريور عندهم بروبابيليتي، يقدر يكون شي واحد راهم عارفين هذا اش يعني لا سوم. لا سوم ديال لي بروبا، لا سوم ديال لي بروبا كاملين عندي شحال خاصو يتيكال ليا هو صحيح. هذا هو لوا دو بروبابيليتي. الوغ انطلاقا من لوا دو بروبابيليتي تيديروا لي هذا صحيح، يعني الوالد يعني اول حاجه يعني خصني نحدد لي فالور ديال فاريبل الياتوار تعطوني لا لوا دو بروبابيليتي من لوا دو هادشي غادي متابع، شوف هادشي غادي متابع انطلاقا من الفاريبل الياتوار تعطيني لوا دو بروبابيليتي، من لوا دو بروبابيليتي تعطيني ليسبيرونس ماتيماتيك، ومن ليسبيرونس ماتيماتيك هو اللي تعطيني الفاريانس، ومن الفاريانس هو اللي تعطيني الكارت. يعني داكشي غادي متسلسل. يعني نفرض إلا عندك فاريابل الياتوار غلط فغنساو ليها هادشي. داكشي شفتوني في لا فيديو اللي فات ركزت بزاف على الفاريابل الياتوار، يعني درت فيه 3 دي زيكزامبل ومش اي ليكزامبل مخدوم من لي ناسيونال، يعني باش انكم تفهموا البرانسيب تاعو باش هادشي يولي يبان لكم شي حاجه اللي هي باسله وحامضه بزاف صحيح، ولكن كلشي على الفاريابل الياتوار. الوغ هذا هو الواد بروبابيليتي. ليسبيرونس ماتيماتيك واش ناوي تجيبو من الطابل، واش ناوي هو تنشد هاد الفالور تنضرب في لا بروبا بلس هاد الفالور في البروبا بلس هاد الفالور في البروبا بلس هاد الفالور في البروبا بلس اكسيتيرا حتى تنسالي الطابلو كامل. هو اكس 1 بلس لا سوم، يعني تنخرج من هنا لهنا تندير لا سوم بحال هكا. اوكي فيرتيكال واش ندير برودوي، اوريزونتال تندير لا سوم. اش ندير هنا برودوي بلس هانت شوف برودوي بلس غادي اوريزونتال عاوتاني اش بلس
غادي حتى نسالي هادشي هاد الشلاضه كامله وخاص تخرج لك واحد نومبر ابارتيناتير صحيح. من بعد نمشيو الفاريونس. الفاريونس اش تساوي؟ هو ليسبيرونس ديال الفاريابل الياتوار او كاري بلس الفاريابل الياتوار تو او كاري. تقول لي كيفاش البروف؟ تبع معايا غادي نشرحها لك هنا هذه هاد اللقطه لان هي بزاف غتلمسي عنهم هنا. هاي شرحها لك هنا. هذا ما لقاوش معاه مشكل. باغ اكزومبل هنا خرج لك واحد ال اش دار ال او كاري صحيح تحطوا هنا او كاري ولكن هذا لا تجي ترفع فقط لاكس اي ترفع من او كاري واش تضرب عادي. هاي مثلا تشد اكس واحد او كاري تضربوا في بي واحد وهذا تنشدوا غير هادو لي فالور هما اللي تنشدهم تندير لهم بويسونس. واش نحسب هذيك الفالور تندير لها لا ديفيرونس ما بين ليسبيرونس ماتيماتيك كاري. حنا شي كامل نشوف في ليكزارسيس. وبالنسبه للكارتيب ساهل كما قلت لكم كلشي تيتبنى غير بحال هكا من الفاريابل الياتوار. لي كارتيب شنو هو الغاسين ديال الفاريانس. خرجت لك هنا مثلا سي كدير الغاسين ديال سي خرجت لك هنا 6 كدير لي الغاسين ديال 6 يعني كلشي من تيتبنى من الفاريابل الياتوار. وبالتالي ندير واحد ليكزارس وندير واحد عاوتاني نعاود نخدموا لا فاريابل الياتوار باش هادشي يبان لكم ساهل. اول حاجه تنوطوا لي هادشي بطبيعه الحال دائما حداكم ورقه حداكم كتاب تنوطوا في هادشي. الوغ غنمسح الطابلو ونكتب ليكزارسيس باش اننا نفهموا هادشي حسن. فبقى معايا باس ليكزارسيس باش نقدروا نفهموا الامور ولا on passe l'exercice باش نقدروا نفهموا الامور اكثر. الوغ ليكزارسيس ديالنا هو هذا. قال لك une urne contient 3 jetons noirs 4 rouges 2 verts. قال لك on tire 3 jetons on tire 3 jetons اش successivement ils sont remis. alors انا سمعت successivement ils sont remis انا نعرف نخدم بال APN لكن في لي زارونجمون ولكن فا اتونسيون لوردر صحيح فا اتونسيون مع اللوردر. ما عطيناش التوتال يعني نبغيو نحسبوا التوتال. يعطيك سيادنا هو 6 مع 3 يعطيك هو 9. ندوزو حنا الكيسيون ديالنا غنخدمو دو كا يعني كان الاولى ديال الفاريابل الياتوار والكا الثانيه باش انكم ما تلقاوش بروبليم وفي هذا نعاودو الفاريابل الياتوار. قال لك سوا اكس لا فاريابل الياتوار ايغال او نومبر دو جيتون فير restant de l'heure après le tirage de 3 jetons. alors سطر على لي موكلي pardon عندنا نومبر يعني واش 1 ولا 2 ولا 3 ولا 5 ولا 0 ولا موان 0 ولكن اش جيتون كيدايرين فير جيتون فير ريستون هذيك خصكم تسطروا لها بالاحمر لان خطير هادشي يعني هذوك اللي تبقاو ليا ماشي هذوك اللي زيت ماشي هذوك اللي تيريت دون ليون ابخي هذاك راه صافي ما عندناش معاهم مشكل. اول حاجه مشيت بغويون ديالي ورسم الصنايله. هذاك الصنايله خاص يكون فيها لي فير. شحال عندي انا طوطا تاع لي فير 2 هذه جوج فيرات. شحال انا خاصني نخرج شحال تنخرج انا عموما نخرج 3 فنمشي ندير لي بوسيبيليتي ديال لي تير ابير او ابخي من لي تير نعرفوا لي ريستون. اعطوني لي بوسيبيليتي ديال لي فير اللي ممكن نهز 2 فيرات لانه عندي ما يمكنش ليا نهز 3 لانه عندك 2 صحيح. كنت هذيك 3 كانت هذيك لا بوسيبيليتي باني نهز 3 يعني عندي كنبدا بداك الشيء اللي عندي هي 2. الوغ او بيان ممكن نهز وحده او بيان ممكن ما نهز حتى شي وحده صحيح. يعني البلاصه اللي بقى لي فيها الفيديو ندير لهم فيبر يعني يكونوا ماشي خطرين فيبر هنا ماشي خطرين فيبر. الوغ انا شحال زدت من فيرا عندي هنا 2 فيرات هنا عندك وحده فيرا ولا عندك 0 فيرا. الوغ ولكن نشوفوا الغيستو يعني اللي بقاو لي في الاورن يعني خصنا نرسم بحال هكا. الوغ انا ملي هزيت 2 فيرات انا مشاو شحال يبقى لي في الاورن؟ يبقى لي 0 ما يبقى لي والو يبقى لي الفيد فيدين صحيح. وبالتالي هنا ها هو لقينا 0. الوغ انا هز وحده فيرا ملي هزيت وحده فيرا شحال يبقى لك من فيرا؟ يبقى لك وحيده في واحد يعني في هذه الحاله الفاريابل الياتوار ايغال شنو؟ ايغال 1. هنا ما هزينا حتى شي وحده فيها يعني ممكن نهزوهم من الغوج او بيان من النوار او بيان من بجوج يعني شحال تبقى لك مني ما هزيت حتى شي وحده يبقاو لك 2 صحيح. يعني لي فالور اللي تياخذهم الفاريابل الياتوار هي شحال؟ هي 0 1 2. فاتونسيون لاحظوا انا حطيت شي زوين انا نعرف الحساب ديال 0 وعارف الحساب ديال 1 وعارف الحساب ديال 2
يعني شو بقى لي انا الوغ نمشي نرجع للسطر اوكي. تقول لي بالنسبه لأ تقول لي اون اول حاجه اون وغتجي تحط ليها اون غون كيكون ملي تبدا من الصغير كبير ياك اكس ايكال زيرو هي شنو هي ريستون شحال aucun لا aucune اش jeton vers صافي نولي دون بغينا نزيدوها ابخي كتبوها ما نخسرو والو ابخي لو تيراج. ممكن شي واحد يبدل السياق ديال الفراز المهم خصو يعرف كيفاش هادي ولا يدير شي وحده مشابهه لها تخرج. عندنا اش اكس ايكال 1 تعاود هذيك نفسها غتقول ريستون اون ياك اش قال لك ان جيتون vers غتبداو تكتبوا تالين 3 جيتون. alors x égale à 2 يعني 0 1 2 يعني restons 2 jetons vers ياك vers صافي نعاود نكتبوها صافي تبقى تسميه داكشي اللي بدل الاخر 3 jetons صاي اوكي صاي يا شباب. انا دابا درت تيرمينيتهم اكس ايكال 0 اكس ايكال 1 اكس ايكال 2 صاي يعني هادشي فين عندي في الغويه ها هو التحرير ديالي اش نكتب فيها. غنرجع للسطر ونقول ندو اكس ديال اوميغا ايكال شنو هو دائما من تنبدا من الصغير للكبير يعني يبقى عندك هو 0 1 2. هاني جاوبت على الكيستيون الكيستيون on passe الكيستيون قال لك ديتيرميني لا لوا دو لا بروبابيليتي قال لي بروف نسمع لوا دو بروبابيليتي عرفت درت واحد صاي الطابلو ديالنا الوقت فوقاش نديرو الاكس لي فالور عندنا 0 1 2 وتحت نديرو لا بروبابيليتي ديالها يعني غترجع للسطر بالنسبه للبي غترجع للسطر تقول لي اون واش كتب لي هذيك كما هي ايكال هي 0 1 2 غترجع للسطر تقول لي راك الفراش باش تحسب لي بي ديال اكس ايكال 0 بي ديال اكس ايكال 1 بي ديال اكس ايكال 2. الفراش دابا هذا شحال يعطينا شي قدني هي الكارت ديال اكس ايكال 0 دائما ماجيسكول اكس غون سور اس سور الكارت ديال اش ديال اوميغا كذلك ايسي الكارت ديال اش ديال اكس ايكال 1 سور اس سور الكارت ديال اش ديال اوميغا ايكال كذلك بالنسبه لهنا الكارت ديال اكس ايكال 2 سور اس سور الكارت ديال اش ديال اوميغا. on passe alors x égale à 0 x égale à 0 يعني انا سميتو ليفينمون اللي خاصني نحسب هو انني تيري دو فيغ وحده ماشي فيغ يعني الو شحال عندك هنا من فيغ عندك 2 يعني الحوت اللي نخدم به هو 2 الطوطال تاع لي فيغ عندي هو لي 2 وحده ماشي فيغ ملي قلت يعني ندير البرودوي ولينا عارفين هادشي غنمشي نضرب لي فيغ شحال يولي عندك 6 يعني نهز وحده من 12 ل 6 ولكن فاتونسيون بالنسبه للكويفيسيون ديال لوردر ها شحال عندنا تنتيغيو حنا يعني تولي عندك 3 فاكتوريال وراه عندي ريبيتيسيون فاتونسيون راه عندي ريبيتيسيون يعني عندي جوج يتعاودوا يعني فيغ يعني تولي عند 2 فاكتوريال تنعرفوا نديرو في الكالكولاتريس كامل غتقول زيرو 3 فاكتوريال عندك هي 6 سي 2 فاكتوريال عندك هي 2 يعني تبقى لك هي 6 سير 2 هي 3 الوغ هادي 3 سير اش تنتيغي 3 من 12 من الطوطال اللي هو 9 صايي ندوز لهادي ابخا نجي نحسب باش نحسب مره واحده ندوزو للاكس ايكال 1 يعني نهز وحده فيغا يعني وحده من جوج
ونهز جوج ماشي فيغات يعني جوج من داكشي اللي بقاو ليا اللي هو 7 في اتونسيون ثاني كاين كوفيسيون ديال لوردر يعني بنفسه يعني عندك 3 زيد 3 ولكن عندك الريبيتيسيون عندك 2 عندك في بار تعاود 2 فوا يعني غادي من هكا غتعطيك 5 تولي فوا 3 هذا راه ولينا عارفينها هي 3 تساوي الوغ نجي لهذا اكس ايكال 2 يعني نهز 3 ماشي فيغات نضربو الفيغ يبقى هو 6 ياك 4 5 6 7 صاير على اش 3 مناش من الطوطال اللي عندنا راك دابا فراج كالكيلاتريس عندك 2 بي 2 ايكال هي 2 فوا 7 فوا 3 ايكال هي 42 هي 42 sur 9 بي يعني هي ا في كالكولاتريس راهو عارفين دابا هادشي في نهاية 9 درت 9 3 الوغ عطاتك هي 504 كنعاودها هي سي تماما هي هذيك هنا كذلك كتعطيك هذه 504 اللي بغا يسامبليفي اللي بغا يخليها بحال هكا ماداش مشكل هنا شحال غتعطيك هي وين غتعطيك هي 2 ايكال فوا 3 ايكال فوا 2 ايكال غتعطيك هنا هي 252 الوغ نجي هنا في الاخر عارفين حنا خصنا نديرو لا الصوم خصو يعطينا هذا يعني السات ما عطانيش هذاك نعرف انني زبطتها شي بلاصه في الكالكول اما داكشي الحطار راه واحد 3 210 sur 500 h 504 الوغ غنحسب غير النيميراتور بالنسبه للديناميناتور رقم واحد تعطيك هي 42 بلس 252 بلس 210 الوغ عطاتنا وهي هذيك اللي متبعش معايا في كالكولاتريس عطاتك هي 504 الا درنا 504 sur 504 غتعطيك هي يعني داكشي عندنا هو هذاك صايي دو اش donc H la loi de probabilité grand X de grand X نجيو نديرو الطويبرو ديالنا اش ندير هنا ندير هنا اكس اي ولا اش ندير بي ديال غران اكس يعني ديال الفاريبل ايتو ايكال اكس اي شي يكون زوين انت كيسيرها الوغ غيكون عندك هنا 0 1 2 هنا شحال خرجت لينا هي 2 حدايا اللي بغى سامبليفي راه انا المهم عندي هو ان داكشي يكون الى في الناسيونال او بيان في الكونترول دائما سامبليفيو حنا نتمركموا على البرانسيب او بالنسبه للان عطيك هو 252 sur 504 بالنسبه لهذا عطيك هو 42 sur 504 صاي هذا هو الوا دو بروبابيليتي نمشيو لسي نمشيو كيسيون سي غنقول لهم اون كالكولي اش l'espérance mathématique قلنا لازم تجيبو من هذا سهله هو ان ال ديال اكس ايكال شنو هو 0 فوا 30 بلس هذا في هذا برودوي بلس هذا في هذا بلس هذا في هذا 1 فوا 252 sur 504 plus 2 fois 210 sur 504 alors هذا الرجل 0 1 فوا هذا الرجل توا يبقى نفسه alors هذا يعطيك هو بلس باردون هنا يعطيك هو 420 تاكدوا يعني لا ارتقاء في عرضها غتعطيك هي فوا 2 alors هذيك sur 30 alors ما نبانوش ما نبانش بانني نخدم كالكولاتريس نديرو لهم بان هادشي راه حنا واعرين ضبط الامور ديالنا عطاتك هنا سي دي 6 هنا عطاتك 5 عطاتك هي 5 6 7 عطاتك هي هاديك طن هنا 2 هنا 0 عطاتك هي 2 alors الكالكولاتريس 2 5 2 plus 4 2 0
هي هذيك. الوغ غنشد هاد الريزلتا ونديفيزيها على 504 غتعطيك فينالمون غتعطيك هي 4 sur 3 دو اش دو ليسبيرونس ماتيماتيك ايكال واش هو 4 sur 3. الوغ غنمسح اوكي غنجي نمسح هاد الشيء هنا باش غنخليه غير الطابله ونمشي نمسح هاد الفصل لانه صافي قادني صافي راه كلشي عندي هنا وعندي هنا مسح الطابله ورجع لكم. دابا اون باس باش نكالكولي الفاريانس. الوغ بالنسبه باش يبان لكم الكالكول اللي هو مسامبليفي فهذا عطاتنا هي 1 sur 12 حيد، هذا عطاتنا 1 demi، هذا عطاتنا 5 sur 12 حيد. صايي نرجع للسطر غنقول لي اون كالكولي عاوتاني اون كالكولي لي كالكول اون كالكولي لي كالكول الفاريانس باقي ما وصلتش الكالكول. الوغ هذاك تماما. فاحنا اخر حاجه حسبنا ليسبيرونس ماتيماتيك. الوغ حنا جبنا نقول لي اون الفاريانس ايكال واش هو قلنا هو او كاري موان ليسبيرونس ماتيماتيك تو او كاري شي اللي قلنا. الوغ غنجي نحسب هذه افيك غنجي نحسب هذه الاولى تقول لي كيفاش نحسبوها بروف تبع معايا وعطيني البلاصه الاستثنائيه ديالك ايكال. شوف تنجي ترفع هذا او كاري تولي عندك هي 0 كاري فوا داك نفسه 1 sur 12 حيد بليس تنشد غير هذا ورفع عن او كاري نفس البرانسيپ ديال هذا بالنسبه لهادي ماشي بالنسبه لها كامل 1 فوا اش فوا 1 sur 2 بليس اش بليس 2 كاري فوا اش فوا 5 sur 12 حيد ايكال الرجوع مشى 0 هذا 1 يعطيك هو 1 demi بليس غتعطيك هي 4 فوا 5 هي 20 بالتاكيد فبقات عندنا ماشي 20 تعرف سيغ اس sur 12 حيد. الوغ غندخل هذا الشيء كامل الكالكولاتريس يعطينا واحد الريزلتا. اوكي ممكن هنا نضربها تعطيك هي 26 sur 12 بانوا شويه واعرين. المهم ندخل هذه كامله الكالكولاتريس ديفيزي على 2 بليس 20 ديفيزي على 12 حيد ايكال عطاتك هي فينالمون هي 13 sur 6. الوغ غندخل هذه الكالكول نشوف واش عطيني 13 sur 6. الوغ 26 ديفيزي على 12 حيد ايكال تماما فهي 13 sur 6. الوغ اش الوغ الفاريانس ديال الفاريابل الياتوار ايكال واش هو ايكال هو 13 sur 6 موان شحال خرجت لك هنا هو 4 sur 3 تو كاري. الوغ غتبقى لك 13 sur 6 موان غتعطيك السيدي هنا غتعطيك هي 4 كاري هي 16 sur 9 ايكال غندخلو لشي كالكولاتريس غيعطيك هو 13 6 موان 16 ديفيزي على 9 غتعطينا هي 7 sur 18. نتلاقى شنو نقول لهم دو الفاريانس ايكال واش الفاريانس ديال الفاريابل الياتوار ايكال 7 sur 18. زوين الكارتيب ترجع للسطر تقول لي اون كالكولي صافي داكشي راه بازل الكارتيب واش تقول لي اون فاريانس ديال غران اكس ايكال 7 sur 18. الوغ لي كارتيب ديال الفاريابل الياتوار اش ايكال الغاسين تدخل شي كامل الغاسين تولي هي الغاسين sur 7 sur 18 دخل هادشي الكالكولاتريس ما تحشمكش دير فراكسيون نديرو 7 sur 18. الريزلتا فينال غتعطيك اسيدي هي 14 sur 6 دو اش هاهي نجي نكتب هنا دو الكارتيب ايكال شنو هو 14 sur 6. الوغ بالنسبه لواحد القضيه الا شفتي البروف ديالك في الكلاس انه تيكتب لك الريزلت على شكل فيرغول كتبها لي على شكل فيرغول. في الناسيونال الا كانوا بغاو على شكل فراكسيون تيقولها لك بغاو على شكل فيرغول راه يقولها لك اما جينيرالمون في الناسيونال تيخلوها على شكل فراكسيون
صحيح يا شباب. هذا ما كان بالنسبه للبروميير كا. نفصل السبوره وندوز بانني ندوزو لا دوزيام كا باش انني ديال الفاريبل الياتوار باش نفهموا هادشي مزيان. فبقاو معايا. الوغ اون باس دوزيام كا بالنسبه للفاريبل الياتوار. قال لك سوا x2 يعني واحد الفاريبل الياتوار ثاني. لا فاريبل الياتوار ايكال au nombre de h. nombre ديال يا شباب دابا حل معايا عاقل. au nombre ديال couleur des jetons tirés. Couleur des jetons tirés. Alors, هو مبغاش لا نومبر مثلا ديال لي جيتون مثلا جوار ولا لو روج ولا لو فير سواء تيغي سواء غاس. وسيدي هو بغا لي الكولور يعني شحال لا بوسيبيليتي ديال لي نومبر ديال لي كولور اللي ممكن انني نتيغيهم. واش ممكن نتيغي كولور واحد او بيان جوج ديال لي كولور او بيان ثلاثه ديال لي كولور. صحيح. واش ممكن نهز واحد كولور واحد ولا ممكن نهز جوج دو كولور ولا ممكن نهز ثلاث كولورات. نزكو معايا مزيان. نعاودو لان محتاج نفهمو وقال لازم نحطو شي ناسيونال بحال نحطو شي ناسيون يعني وتلاقوا نحطو فيها مشكل. قال لك سوا x2 لا فاريابل الياتوار. دابا نسالي هادي ايكال واش شنو او نومبر او بيان نومبر ديال اش نومبر دو اش كولور ديال اش ديال جيتون تيري. كولور جيتون تيري يعني انا شحال عندي من كولور انا؟ شحال عندي من كولور انا؟ عندي ثلاث كولورات. صحيح يعني يعني لا بوسيبيليتي ما نحتاجوش حنا صندوق ولا شي حاجه لانه ما عرفتش كولور. يعني ندير واحد لي بوسيبيليتي. شحال تنتيغي انا؟ ثلاثه. عطوني لي بوسيبيليتي ديال لي كولور اللي ممكن نهز. ممكن نهز واحد الكولور كاين هنا وكاين هنا وكاين هنا. في هذا يعني مثلا الزيت احمر يكون احمر احمر، الزيت خضر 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 خضر، زرق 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 زرق، بيض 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 اكسيتيرا، برتقالي برتقالي اكسيتيرا. واش فهم؟ يعني الكولور اللي كاين هنا والكولور اللي كاين هنا يعني تريبيت. الوغ لا بوسيبيليتي الثانيه اللي يا شباب يعني ممكن نهز ثلاثه لي كولور ميم كولور، ثلاثه لي كولور نتيغي ثلاثه لي كولور ميم كولور، او بيان ممكن نهز فقط دو كولور اللي بحال بحال ولكن الاخر اللي هو ديفيرون، او بيان ممكن ما نهز حتى كولور ما يشبه الخو، يعني كولور ما يشبه الخو. يكون عندك هنا السيفا يعني كولور بار كولور بار كولور بار. هنا كيفاش نهز ثلاثه يعني تنهز ثلاثه دو ميم كولور. وشوفوا لي بوسيبيليتي يعني كاين هنا تكون عندك هنا ثلاثه، يعني عندك ثلاثه، عندك هنا جوج، عندك هنا زيرو، عندك هنا او بيان عندك هنا لا بوسيبيليتي اللي كاينه، عندك هنا ان يعني كولور ما يشبه كولور واحد، كولور ما يشبه الاخر، يعني عندك ان. نجي نشرح لكم هنا هيبان لكم، نجي نشرح لكم بالضبط شنو هي ثلاثه لي كولور ميم بحال بحال ميم كولور. عندك هنا الا عندك هنا صفر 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 ميم كولور، هنا دو كولور ميم وواحد ديفيرون، دو كولور ميم وواحد ديفيرون. هنا هاد لي كولور ديفيرون دو ا دو، هذيك ديفيرون تاع دو هادو كاملين ديفيرون، يعني واحد ما يشبه الاخر. صحيح. ولكن وبالتالي شحال عندي من كولور؟ عندي كولور واحد هو اللي عندي. هنا شحال عندي من كولور؟ عندي جوج. هنا شحال عندي من كولور في الخارج؟ راه عندي ثلاثه. نجي نعطيكم لا بوسيبيليتي ديال هادي. لا بوسيبيليتي ديال هادي عندنا نجيو نشوفو واش لي نوار ممكن نهز منه ثلاثه. وي ممكن نهزو نوار نوار نوار. نجي نشوف واش الغوج ممكن نهز منه ثلاثه. وي كاينه لا بوسيبيليتي، يعني غوج غوج غوج. واش الفيغ ممكن نهز منه ثلاثه؟ لا علاش؟ لانه عندك دو. كان عندي امكانيه نهز منه ثلاثه وكان قال لك افيك غوميز، كون قال لك افيك غوميز هنا تولي بوسيبل، ولكن مني عندك سون غوميز سون بوسيبل امبوسيبل. صحيح مني عطيك سون غوميز فهي امبوسيبل، يعني عندك جوج ما يمكنش ليا نهز منهم ثلاثه. اوكي ندوزو لهاد الكار. تنسول راسي
واش لي نوار ممكن نهز منهم جوج وكاين هاد لا بوسيبيليتي، لي روج ممكن نهز منهم جوج وكاين هاد لا بوسيبيليتي، واش لي فيغ ممكن نهز منهم جوج وكاين هاد لا بوسيبيليتي. يعني هادي فيها اتونسيون، يعني باغا غادي الخدمه، يعني ممكن نهز نوار ولكن الاخرى الثالثه ماشي نوار، يعني تكون بار، يعني تكون بار. كذلك بالنسبه لروج ممكن نهز روج بار. كذلك بالنسبه لفيغ ممكن نهز فيغ بار. يعني شحال عندي من لا بوسيبيليتي؟ عندي 3. وهذا راه باينه ديفيرون، من ديفيرون تكون عندك لا بوسيبيليتي وحده، غنمشي الايرون ديالي كل كولو غنهز منه واحد. يعني راه باينه اش تكون عندك، ممكن تكون عندك نوار روج فيغ. وبما انه هنا راه فيها الطونسيون راه تيكون لوغ شي بلايص، يعني هاد ميم من تكونوا بحال من تكونوا كاملين عندك ميم كولور نفس الحاجه ولا نفس الحاجه باغ، يعني مكاينش عندك ما عندكش لوغدر، هنا ما عندكش لوغدر، هنا ما عندكش لوغدر، هنا كاملين فيهم لوغدر وكاملين، وهذه حتى هي فيها لوغدر. الوغ هما لي بوسيبيليتي اللي كاينين عندي. اش رجع دابا نبدا نجاوب لي على هذا السؤال ديالك، نبدا نجاوب لي على اش نقول لك؟ نقول لك اون x égale نبداو من الصفر، x égale 1. وشنو هو فين هي دير لك سوا x لا فاريبل aléatoire égale au nombre de h couleur jeton. اوكي غنقول لي تيري 3 couleurs même 3 couleurs. اوكي تيري 3. هنا شحال غنتيريو؟ هنا عندنا لي جيتون ياك. اوكي تيري 3 جيتون دو ميم، نعرفوا الجمله اللي غنحطوا تكون زوينه، دو ميم كولور صحيح. هاي الجمله زوينه، قلت لهم تيري 3 جيتون دو ميم كولور، يعني اللون بحال شي. هذه يعني فاتونسيون على الجمله خصها تكون ماكسيموم تكون زوينه مفهومه. x égale 2. هي شناهي؟ تيري 2 جيتون de même couleur et H est la troisième différence. صحيح يا شباب؟ ندوزو x égale 3. يعني ديفيرون مالا 2 à 2، يعني تيري 3 couleurs différents de à 2 صحيح، يعني واحد ما يشبه الاخر. الوغ دو اش اكس ديال اوميغا، يعني لي فالور ديال الفاريابل الياتوار هي شناهي؟ هي 1 2 3. الوغ غنمسح هادشي اللي كتبت هنا باش انني ندوز لا كيسيون بي و سي ما نعاودش نمسحها زيرو، فابقى معايا. La question 2 عرفنا هو لا لوا دو probabilité. نرجع للسطر غنقول لك question B. on a اش ندير ليه العيبه x ديال اوميغا، شحال كتخرج لنا؟ خرج لنا هي 1 2 3. alors la loi de probabilité et h de x2 est. هنا راه انا نسيت قبل ما درتش هنا x2، غترجعوا ديروا لنا x2 لانه قدام على x2 نسيت. الوغ دو صافي
ندوز قدامي. افيك خاصني نمشي نحسب بي ديال اكس ايكال 1 ايكال بي ديال اكس ايكال 2 ايكال هنا تنسى 2 هنا بي ديال اكس 2 ايكال 3 ايكال. الوغ مباشرة نجي نديرها نجاوب باش نخدم طريقة احترافية ما كاينلاش الرز 1 سور اس سور 4 ديال جي اوميغا ما يتبدلش ايكال. الوغ يكون عندنا داكشي كبير لأنه عندنا هنا دو كا. الوغ بالنسبة ل 1 بالنسبة ل 1 راه عندنا وحدة. الوغ هادي مابقاش فيها مشكل. عندك السيدي وحيدة مناش من لي نواغ. لي نواغ شحال عندي منهم 3 اي يعني نديرو برودوي فوا وحده مناش من لي روج فوا اش وحده من لي فيغ لي دو. لكن فار طونسيون عندنا كوفيسيون هنا غيكون هو ما كاينش ريبيتيسيون يعني عندك 3 فاكتوريال يعني تولي عندك هي 6 تولي عندك هي 6 يعني تكون عندك هنا فوا 6. قلنا هذا هو شنو هو غنتيغيو 3 مناش من 9 اوكي 3 اوكي هنا هي 9 هذا الكوفيسيون صاي نخليو الكالكول حتى الاخر. الوغ نجي لهذا ايكال هو الكاد ديال اكس 2 ايكال 2 على اش بالكاد ديال اش ديال اوميغا صفر ولينا عارفينو ايكال هذا ما يقدنيش. الوغ هنا نجي هنا ما عندنيش. الوغ غندير واحد السطر شويه كبير اوكي لانه عندنا ترو عندنا نهزو اش جوج نوار يعني لي نوار شحال عندي 3 فوا اش فوا وحده ماشي نوار يعني ندرك النوار يبقى عندك هو 6 فوا هنا عندي الاول ندير لكم هنا الكوفيسيون ديال لوردر هذا داك شحال تنتيغي هو 3 فاكتوريال. عندنا واحد الريبيتيسيون ديال لي نوار هي ديال فاكتوريال كذلك الريبيتيسيون كامله يبقى عندنا لانه عندك شحال تعطيك هذيك تعطيك هي 6 سور 2 ايكال 3 يعني فوا اش فوا 3 صحيح بليس ندوز من هاد لا بوسيبيليتي ندوز لهاد لا بوسيبيليتي نهز 2 من لي روج فوا 1 من غير الروج تعطيك هي 3 2 5 فوا اش لوغ 3 بليس غنهز دابا الفير ديالك غنهز بها من جوج سي 2 فوا اش وحده مناش من 6 فوا الكوفيسيون سور اش هذا رانا عارفينه هو 3 سور. ابخرا ندخل شي كامل الكالكول يعطينا واحد الريزلت نجي نكتبها. الوغ غنجي ل3 قلنا 3 الوغ 3 عندنا هو هذاك 3 عندنا هو هذا. الوغ قلنا هذا ما فيش لانه عندك بحال الكار ديال اش ديال اكس 2 ايكال 3 سور اش سور كار ديال اش ديال اوميغا ايكال شحال قلنا عندنا غنهزو 3 من لي نوار يعني 3 من 3 بلس غنهز 3 من لي روج اللي هي 4 سور اش سور ا 3 9. الوغ دابا بقى لي ياكل الكالكول لانه هنا كاين الحساب بزاف. الوغ غنمشي ندخل شي كالكولاتريس وجاتهم ايضا نحسبوا باش انكم تشوفوا واش ميم ريزلت تخرج لينا من بعد رجع لكم. الوغ فينالمون ملي جينا حسبنا لقينا هذا 2 سور 7 هذا عطينا خرج لنا 55 سور 84 هذا خرج لنا 5 سور 84 ولكن غمرت واحد الفوت درت هو ان هذا راه 1 هذا راه 1 ماشي طول لانه الكولور شحال العدد من الكولور عندك واحد شتي عندك نوار صحيح هنا عندك غوج يعني عندك الكولور واحد هنا هذه هي ديك الصحيحه غير هذو قلبتهم عندك هنا 3 كولور شتي عندك نوار غوج فيغ يعني عندك 3 كولور صحيح يعني صح هو يعني تشدوا غير ما بين 1 و 3 غتقلبوا لنا دوك الجمل ديالهم صحيح يا شباب. بالنسبه لهنا هذا تولي ديال 3 هذا تولي ديال 3 صحيح وهذا تولي ديال 1 صحيح فباردون على هذا الفوت ولكن ما رديتش لي البال ولكن دابا انا قشعت دابا مني رجعت نحسب دابا قشعت بانني هنا عندي هنا غير كولور واحد يعني 1
صحيح يعني عندك هاد الكاب مثلا تاع 3 ها هي الكا ديال 3 عندك 3 كولور شاف 3 كولور يعني غتكون هنا 3 هنا عندك 2 كولور غادي راه صحيحه هنا الكولور شحال عندنا 3 صحيح عندنا غير ان يعني ان يعني عندنا كولور واحد صحيح نقطه الاخر بقى لي دابا نمشي ندير الوا ديالي نمشي ندير الطابلو ديالي اش نديرو هنا شباب هنا اكس اي هنا بي ديال غران اكس ايكال اكس اي واش نبدا من الصغير للكبير يعني قلنا عندنا 1 2 3 صحيح 1 2 3 الوغ بالنسبه لواحد هو خرجنا هو 5 سور 84 بالنسبه ل2 فينا هو 2 خرجنا هو 55 سور 84 بالنسبه ل 3 خرجنا هو 2 سور 7 كما قلنا الكونترول باش نعرفوا هادشي واش عندنا صغير او بيان صغير شنو واش نديرو ندخلو هاد لاصون كامل الكالكولاتريس شحال خاصو يعطيني هي 1 هي 5 ديرو معايا اوكي plus 55 sur 84 plus 2 sur 7 alors عندنا هو صحيح يعني داكشي عندنا غير 100% alors on passe C directement on calcule H l'espérance mathématique ديال الفاريابل aléatoire 2 alors اش عندنا on a H نقول لهم هذا كيفاش E ديال x2 égale راك دابا الفراجة هي 1 fois h 5 sur 84 plus 2 fois 55 sur h sur 84 plus 3 plus 3 fois h fois 2 sur 7 alors هنا اش بقى لك هي 5 sur 84 هنا عطاتك هي 110 sur 84 هنا غتعطيك شباب غتعطيك هي 6 sur 7 الوغ ندخل دابا هادشي كامل الكالكولاتريس يعطيني واحد الريزلتا 5 sur 84 plus 110 sur 84 plus 6 plus H 6 sur 7 6 sur 7 alors résultat final عطاتنا هي 185 sur 84 d'où H d'où l'espérance mathématique ديال variable aléatoire 2 égale هي 187 sur 84 alors on passe variance on calcule variance alors je donne la variance الفاريونس نديرو ديريكتومون ايكال واش هو ايكال هي كاري موان ليسبيرونس ماتيماتيك تو كاري او بيان ممكن ندير كاري على برا الوغ ايكال هي شناهي ساهله مالها الوغ غنجي هنا ان كاري شحال هي 1 صافي ولينا عارفين فوا اش فوا 5 سور 84 بليس رفع هذا كاري شحال يعطيك هو 4 fois h fois 55 sur h 84 plus عندك 3 كاري عطاتك هي 9 عطاتك هي 9 fois h fois 2 sur 7 moins h هو خرج لنا ليسبيرونس ماتيماتيك هو 187 sur 84 شو كاري هاك نجي نحسبو هادي غندخل هادشي كامل في الكالكولاتريس كيف العاده باش ما يكونش لا فيديو كبير لانه يخرج لي انا واحد النمبر كبير كذلك هنا ورجع لكم الوغ ملي جينا حسبنا فاول حاجه هذا اللي جمعتو هادشي كامل يعطيكم هو 21 سور 4 كامل في الكالكولاتريس هذا اللي درتو في الكالكولاتريس يعطينا واحد النمبر اللي هو كبير وبالتالي الكالكولاتريس تعطيكم فاصله هذاك الشيء اش خليتو كما هو الا دخلنا هاد ليكسبرسيون كامل الكالكول يعطيك هو 2075 سور 7056 صافي نخليها بحال هكا ولا نسينا الوغ هذا باش بقى ليا غير الكارتي اون كالكولي الكارتي ديال الفاريابل الياتوار ساهل هذا الكارتي ديال الفاريابل الياتوار الثاني ايكال هو الغاسي ديال الفاريونس ديال الفاريابل الياتوار 2
égal هو الغاسين ديال 2075 sur 7056. ندخل هادشي الكالكولاتريس يعطيني واحد الريزلتا غنجي نحطها الغاسين 2075 sur 7056. alors شي هو هذاك égal finalement عطاتك هي 5 الغاسين ديال 83 sur 84. هذه هي الريزلتا فينال، يعني مابقاش ليا ديك العيب باش ندردو صافي نتوما وليتو عارفين العيبه. هذا ما كان بالنسبه لي بارامتر ديال فاريابل الياتوار وما بين ديال لوا دو بروبابيليتي. يعني كما شفتوا الامر بسيط جدا. بقات لنا اخر بارتي نشوفوها في لا فيديو الجاي، فكونوا في الموعد. كان معكم كالعاده بروف نجم سفيان، نتلاقاو في لا فيديو الجاي والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.